3.5 مليون. واذا كان حدو سبته 1.5 مليون. السلام عليكم خوتي خواتاتي، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في القناة ديالكم ديال كازاوي في ايطاليا. ما تنساوش اخوتي تهبطوا لتحت، توركوا على like، تابونا وتبارطاجيو. العز بكم اخوتي، واحد واحد، احبكم في الله. المهم اخوتي خليكم مع هاد ال intro. I got time. It's clear to see. المهم اخوتي، قبل ما نبدا في الموضوع، نهضر في الموضوع ديالنا، اي واحد غادي يبقى فيه الحال، اي واحد غادي يبقى فيه الحال، لا غيطلع شي واحد من العائلة ديال هاد خونا شاف هاد الفيديو هذا، ولا شي واحد كيعرفو شي حاجة بقى فيه الحال وقال لك لا حاجة قال والو، انا غير كذاب وانا غير باغي نشوه ولا شي حاجه، نقول ليه مرحبا، ها هو الدجاج، غيلقى الفيسبوك ديالي ولا الانستغرام، يكتب ليا وصيفط لي التصاور ديال كاع الضحايا والميساجات وكلشي، فهمت؟ هادشي ما فيهش تخرشي، من كنقول لكم نيشان، عارفين انا كنشارك معاكم اي حاجه، هادشي اللي غنعاود لكم طرا العائلة ديالي، انا كيف طرا العائلة ديالي ما نبغي حتى شي واحد يطرا عليا هادشي بالرجوع، هادشي راه ما خدام. المهم اخوتي، هاد الجوج راجل ومراة، فهمتيني، راجل ومراة، هو كيقول بان راه بنت خالته، فهمتيني، كيقول بانه بنت خالته، كينصبوا على الهالك. كيفاش كينصبوا على بنادم؟ الطريقة اللي كيديروا، كيقول لك غادي ندخلوك حنا للسبته، كيقول لك غندخلوك للسبته، من بعد اش كيدير؟ كيقول لك عطيني واحد العرض، من بعد اول باش كيتبت كيدير مع ديك الدريه اللي كيقول عليها بنت خالته، العلم لله واش هي بنت خالته ولا ماشي بنت خالته. المهم هو كيقول بانها راه بنت خالته باش يتثبت، كياخذ من عندك 5000 درهم، كيقول لك راه من واحد السيمانة غنتلاقاو وغندخلك السبته، غادي نقاد لك الامور. اش كيقاد لك هو؟ كيفاش كيدخلك بعد السبته؟ ما كيدخلكش الحارق ولا كيدخلك في الطيارة، كيدخلك عن طريق ال passeport، كيقول لك غادي نساعدك passeport شمالي. حنا عارفين اي واحد عنده passeport شمالي راه كيقدر يمشي. المهم هذا هو ال plan، هو ملي كيقول لك غنصايب لك passeport خاصك تعطيني انت واحد 5000 درهم، 5000 درهم اش غيدير بها؟ غادي نقاد لك انا بها الوراق والمسائل، من واحد السيمانة ان شاء الله نتلاقاو ونجي نعطيك الامل ديالك. حتى كتمشي على نيتك، فهمتيني، كتمشي على نيتك، كتعطي لك 5000 درهم، كدوز ديك السيمانة كتعيط ليك تبغي تشوف امور في المواصلات، كتلقى يدك والرحمة، ما كاين لا passeport، ما كاين لا 5000 درهم، ما كاين لا هو لا بنت خالته، ما كاين فيهم حتى شي واحد. هذا الواقع اخوتي. هاد الناس تصاور راكم الشومره درتهم لكم في ال miniature، لكن غادي نعاود نوريهم لكم. هذا انوار المنصوري وهادي ليلى، هذا كيقول باللي هذا راه بنت خالته، واش هي بنت خالته ولا ماشي بنت خالته؟ المهم العلم ديالها، فهمتي. المهم راه هو كيقول بانها بنت خالته، واش هي سميتهم الحقيقية، واش سميتو انوار المنصوري ولا ما سميتوش انوار المنصوري، العلم لله. المهم هو عاطي هاد السمية ديما كيعطي لبنادم بانني راه سميتي انوار المنصوري، وهادي عاطي سميتها بانها راه ليلى، وهما عائلة، فهمتيني، وخدامين ديما كاملين مع بعضياتهم ديما ما كيتفارقوش. اي ضحية كيتلاقاو بها كيخدموها بجوج، كيبقاو ياكلوا ليه في راسو، راه انت ماشي اول واحد اللي كنديرو معاه هاد الشيء، هادشي مسوقر ما كاينش، كيتبتو هاد جوج الناس. البلايص فين كيخدم في الشمال، الشمال راه كبيرة ما كايناش غير بلاصة واحدة. المهم عندك شيطوان وفنايدق رينكون، هاد الثلاث البلايص هما راه معروفين في هاد الثلاث البلايص، ما كاينش شي واحد كيتكون في الفنايدق ولا في تطوان وما كيعرفش هاد الناس، الناس معروفين. ليلى غاد اي واحد يقول ليه ليلى وولد خالها راه غادي يقولوا لكم كلشي، غديو حتى لعندي. المهم اخوتي هادشي اللي كاين، ردوا بالكم، ردوا بالكم بزاف بزاف، الله يسهل على اي واحد اللي بغى يدير شي حاجة، الله يسهل. يمكن بنادم يرد بالو من جوج الناس، وما تنساوش اخوتي بارطاجيو، بارطاجيو باش توصل للسلطات، ولا ما كرهت توصل للسلطات والناس يشدوهم، حشومه وعيب، دايما كيستغلوه، عارفين نقطة الضعف ديال بنادم بأنه راه باغي يمشي يهاجر، وهذا هو كيستغلوه. هو قالب واعر كيدير 5000 درهم كيقول لك غنصايب لك ال passeport، انت كتقول كيفاش انا ماشي، انت راه كتفكر ماشي دري صغير، كتقول انا ماشي من هاد المدينة كيفاش هو، كيقول لك لا راه عندي خيوطه، عنده مع موالي الوقت، هادشي مصوبر ما فيهش اللعب، راه انت ماشي اي واحد وهادي وهادي. المهم هادشي اللي كان اخوتي، ما طولش عليكم، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو باش. فرصة للناس اللي خاصهم يديروا خدمتهم. وهادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم، العز بكم واحد واحد، احبكم في الله. لكم هذاك الشيء يعني ما فيهش تخرشيش، هذا خوادري يعني قلت لكم كنشارك معكم اي حاجة كنشارك معكم ماشي داوي خير. المهم ما غنسمعكمش الفوكالات كاملين، راه 3 دقائق، 2 دقائق، دقيقه، يعني هنا كاين 5 دقائق غنعسو هنا. المهم شيء على بركة الله. السلام عليكم خويا، كيف وعليكم السلام. هانية مزيان الاحوال، انتم بخير؟ هانيه؟ اللهم لك الحمد. الحمد لله. اولا قبل كل شيء، الكلمة الاخيرة اللي غنجاوبك عليها، واش انا الناس كيجيو يسولوني وغنسول انا؟ لا سيدي، الجزائري حدو سبته مليون ونص. مليون ونص، اسمع. مليون ونص، واذا كان غيطلع حتى الفوق، حتى الخزيره، 3 الملايين ونص. جزائري 3 الملايين ونص، واذا كان حدو سبته مليون ونص، حيت هما كيبغيو يدخلوا غير سبته مليون ونص. بالحق اذا بغا نقطعوا له حتى الخزيرات 3 المليون ونص الجزائري. كيجبد. على وجهك انت نخليها له بثلاثه، نحسبوا بحالو بحال المغربي، نبداه مع الخط الاول. اسمع. السلام عليكم اخويا كريم، كي صبحتي اخاي؟ لاباس؟ من والو. المهم خويا كريم، انا منين عيط لي هاد المرة شي واحد اللي يكون seguro، الا كنت غير غنعمل الاشهار مع بنادم وما كاين حتى شي حاجه، ما عندي ما نعمل بالاشهار اخويا. انا كنحب نخدم، ماشي باش كل مرة واحد هضرة النص. كل واحد تو هضر مع ديالك انت، ولا بغيتي انت واللي عيط لي قول لي خاي انا من طرف كريم، انا موجود ما جي عندك. مش عادي يبقى يقول لي فهمني ونفهمك وكذا وصافي. والله اخويا مزيان، عاوتاني نمشي. اسمع. السلام عليكم اخويا كريم، كي صبحتي اخويا؟ بخير؟ واش كاين شي حاجة عندك انت اولا غير نتصل بالسيد يصيفط لي الناس؟ انا بغيت نعلمك زعما باش الا كان شي واحد ولا هادي ندوزو لك في هاد الايامات، في هاد ال voyage هذا، باش تكون نتايا عارف شنو كاينه والسلام. المهم انا عندي هاد الايامات ال voyage. كتجمع في الحوايج. خايف واش نعيط للدراري ولا شنو غادي نعمل؟ اسمع. ايوا يكون كلام اخر، اللي ما زعمش في الاول ما تجيبوش في الاخر. شوف عاوتاني ناس اخرين، هذاك اللي قلتيها له قال لك نخاف وكذا وكذا وكذا، يعني ما توليش تعاود تجيبو مرة اخرى، حيت عزت عزك دلت دلك. هذه هي الخدمة ديالنا باش هو يجرب بالناس عادي، يتوكل على الله. ردوا بالكم الخوت، ردوا بالكم. امين خو، ولد عيل عمك ماشي احسن، ما يكونش احسن منه ومية منه، خليه يقلب هو على راسو بيده. هذوك اللي قالوا لك نسال هذا، خليه يقلب على راسو بيده. ونفس الموضوع، انا فيما يهضر معي شي مراكشي ما نعقلش، يعني هذه بعدا يديرها في بالو هو ولا اختو. معقدين المراكشيه. واحد بالصوت مراكشي ما يتبع شي طريق، يعني بلا ما تحمق.